لسه بتعلم فوتوشوب جديد يا صديقي، فتعالى هديك تريكايه هتفيدك. طب يا صديقي اللي هتعلمه النهارده ان انا لو معايا بشره زي كده ومحتاج افتحها شويه، طبعا هتختار اي اداه سيلكت تشتغل بيها. انا اخترت مثلا الاداه دي، ولقيت بتشتغل. انا لو دوست كده وبقيت احرك الماوس بتاعي هتروح على اقرب حاجه، انا بروح للماوس بتاعي. ولو جينا حاجات زي كده طلعت بره هتدوس على حرف الالت وهتبتدي تعلم كده. طبعا الصوره مليانه شادوهات فالموضوع بيبقى صعب عليها شويه. بعد كده هاجي اعلم هنا كده زي ما انا عاوز. بعد ما خلصت يا صديقي بنعمل فيزر عشان خاطر ما يكونش السلكت بتاعنا حاد، والاختصار بتاعه من شيفت اف 6. في الحاله بتاعتي كده انا هعمل فيزر 10. وفي كذا اداه اعرف افتح بيها البشره، بس انا بحب اختار الاداه دي. وانا هنا بفتح عادي خالص، بس الصوره بتاعتي حصل فيها اكسبوجر او لسعه، فبنزل بالكونتراست شويه. بجيب السلايدر بتاع الكونتراست بقلله شويه. وكده يا صديقي دي اسرع اداه او اسرع طريقه ممكن تفتح بيها اي بشره وما تكونش فيك بنسبه كبيره. وبس كده يا صديقي، لو استفدت اعمل متابعه للصفحه عشان الفيديو الجاي هتكلم عن تول جديده. سلام.